بحكي لكم وانا نازل على سوق المدينه والدنيا ظهر جمعتني صدفه بوحده من اللي ارفع لهم راياتي اكبرت علي بودها تقول كلام وجه يوم شفتها تجمعت على لساني كلمات وقفت قبال عيوني وبيننا نص المتر قالت هاي قلت يا هلا ويا كلا هاي عرفت بودها انها من بلاد القمر وما هكلتها منها مو من بلادي او من مديناتي تقول لي دخلك بتدلني لطريق البحر قلت يا نيالك يا سمك جايتك حلوة حلواتي تروحي من ذاك الطريق وخلك ماشية على البر ولا تاخذي لا يمين ولا حتى شمالاتي قالت مرسي لك قلت اه يا خالق البدر يسعد ربك ورب كل المرسيات الحين وبها تروح بس ما عرفت اسم هالبدر واحترت هي مدام ولا من الان ساتر عجز لساني كيف بدي اسالها وانحصر وبهالدقيقه راعي من العقل كل الفكر والعبارات قلت ترى قميصك يجنن بلي عليه ان الشجر سبحان الله ترى القالب غالب يا جميله الجميلات لكن يا ترى هالشجر يطلع منه بالصيف ثمر قالت دمك خفيف قلت تراكي ما شفت شيء من الفكهات سالتها وش اسمك انت قالت سحر قلت يا ويلي على اسمك اللي بدا بسيناكي قالت بابا اسمه احمد قلت يا محاسن القدر قالت ليش قلت انا احمد والحين احمد خالق السماوات قالت لي طيب انا مستعجله بدي اروح على البحر قلت واذا حبيتي تراني سفينه وذي تراهم شراعات ردت وقالت لهون وبس شكرا لك يا عمر قلت معاذ الله انا قمر وانتهان يا جميلتي جميلاتي وتراني نخطيت او زاد الكلام انا اعتذر وارجو منك انك الحين تقبلين اعتذاراتي قالت لي باي قلت ميسيو ذير قلت الله هذا سولفي بالعربي ترى ما معاي اي من اللغات ولا قولي سولفي بالانجليزي والعبري او حتى كلام الغجر وخذي مني باي وهاي وكل الكلام وكل التحيات دارت لي ظهرها وقفت انا اتحسر كيف اضيع وحده كنت ابي مثلها طول حياتي لحقتها بس وقعت حفرتي من هالحفر وما لقيت الا المي تنزل علي قطرات لما قمت لقيت اني بالليل مو وقت الظهر واني واقع عن التخت اللي بغرفه المنامات والحلو بالموضوع انه لسه الها تكمله بنسمع يلا يا احمد لما قمت لقيت اني بالليل مو وقت الظهر واني واقع عن التخت اللي بغرفه المنامات واخوي فوق راسي يقول لي ولك مليت من الضجر وبلحظه دلق علي كاسه من الميات عرفت اني كنت بحلم تخيلوا يا بشر لكن يا سلام على حلم فيه حبيبتي حبيباتي يمكن يا عالم انكم مليتوا نبيات هذا الشعر بس هذا حلمي وحبيت اقوله لكم بجهرة.